وعن الإمام الصادق عليه السلام قال، هذه الرواية مرت علينا، قال: افترق الناس فينا على 3 فرق. الأولى فرقة أحبونا انتظار قائمنا، فرقة أحبونا انتظار قائمنا ليصيبوا من دنيانا فقالوا وحفظوا كلامنا وقصروا عن فعلنا. أمثال أئمة الضلالة، أمثال من أشرنا إليه الذي يخدع الناس وينافق الناس، أمثال أصحاب الدعوة الباطلة بابن الإمام والمهدي وأول المهديين والقحطاني وشعيب وغيرها من دعاوى ضالة. هذه الفرقة فرقة أحبونا انتظار قائمنا ليصيبوا من دنيانا. ليس هذا هو الحب الحقيقي، وإنما من أجل الدنيا، من أجل المنصب، من أجل المال، من أجل العمالة، من أجل الفساد. فقالوا وحفظوا كلامنا وقصروا عن فعلنا فسيحشرهم الله إلى النار. هذه الفرقة الأولى. الفرقة الثانية وفرقة أحبونا وسمعوا كلامنا ولم يقصروا عن فعلنا. فرقة أحبونا وسمعوا كلامنا ولم يقصروا عن فعلنا، لم يقصروا عن فعلنا، فعلوا أو تمثلوا بفعلنا. عقدوا المجالس للحسين، التكايا، وزعوا الطعام والشراب، أحيوا ذكر الإمام سلام الله عليه كما فعل أئمة الهدى، كما فعل الإمام الصادق عليه السلام. ارتقوا المنابر وحكموا على الناس بمظلومية أهل البيت سلام الله عليهم. لكن ماذا في هؤلاء؟ أين البأس؟ أين الضرر؟ أين الخلل؟ قال الإمام: ليستأكلوا الناس بنا. هؤلاء ليس لله فعلوا هذا الشيء، وإنما ليستأكلوا الناس رياء، لا يطبقوا على أنفسهم ما يقولون، من أجل استئكال الناس، من أجل الارتزاق. هؤلاء الذين يسمون بالمرتزقة أو المرتزقة والمرتزقة والمستأكلون أو نسميهم بالمستأكلين، هؤلاء هم الذين سمعوا الكلام وأحبوا أهل البيت وسمعوا كلامهم ولم يقصروا عن فعلهم، لكن كل هذا للاستئكال والاستئكال أموال الناس ولسرقة أموال الناس ولخداع الناس. والله سبحانه وتعالى ينصر دينه على يد العالم الفاسق، فيملأ الله بطونهم نارا يسلط عليهم الجوع والعطش. إذن هذه الفرقة الثانية فرقة أحبونا وسمعوا كلامنا ولم يقصروا عن فعلنا ليستأكلوا الناس بنا فيملأ الله بطونهم نارا يسلط عليهم الجوع والعطش. الفرقة الثالثة وهي فرقة أحبونا وحفظوا قولنا. إذن المحبة والحفظ، وبعد هذا يأتي الخطوة الثالثة وأطاعوا أمرنا. ليس فقط تحب وتحفظ الكلام، وإنما عليك أن تطبق، عليك أن تطيع وتنتهي مما يصدر من أئمة الهدى سلام الله عليهم. وأطاعوا أمرنا ولم يخالفوا فعلنا فأولئك منا ونحن منهم. إذن كم فرقة عندنا؟ قال: افترق الناس فينا على 3 فراق. كم فرقة؟ الأولى والثانية والثالثة. يوجد فرقة لا تحب أهل البيت؟ لاحظ الإمام ذكر كل الفرق الأولى والثانية والثالثة تحب. قال في الأولى قال فرقة أحبونا، في الثانية قال فرقة أحبونا، والثالثة أيضا قال فرقة أحبونا.
إذن هل يكفي حب أهل البيت في دخول الجنة؟ هل يكفي حب أهل البيت في النجاة في الآخرة؟ لا يكفي، بدليل أن الإمام سلام الله عليه قسم الناس إلى 3 فرق، كل فرقة من هذه الفرق تحب أهل البيت، لكن مع هذا الفرقة الأولى ضالة وتحشر في النار وإلى النار، والفرقة الثانية ضالة وتحشر في النار وإلى النار، ويملأ الله بطونهم نارا ويسلط عليهم الجوع والعطش. والفرقة الثالثة التي أحبت وحفظت وأطاعت وانتهت ولم تخالف، فهذه هي التي يعبر عن الإمام قال فأولئك منا ونحن منهم، اللهم اجعلنا منهم واجعلهم منا يا رب العالمين. إذن هذه الرواية الثالثة عن الإمام الصادق سلام الله عليه: افترق الناس فينا على 3 فرق، فرقة أحبون انتظار قائمنا ليصيبوا من دنيانا فقالوا وحفظوا كلامنا وقصروا عن فعلنا فسيحشرهم الله إلى النار، وفرقة أحبونا وسمعوا كلامنا ولم يقصروا عن فعلنا ليستكثروا الناس بنا فيملأ الله بطونهم نارا يسلط عليهم الجوع والعطش، وفرقة أحبونا وحفظوا قولنا وأطاعوا أمرنا ولم يخالفوا فعلنا فأولئك منا ونحن منهم. هذا الكلام الذي ذكرناه عن الإمام الصادق سلام الله عليه يبين لنا منزلة وحقيقة من خدع الناس ونافق على الناس وأفك على الناس وأضل الناس بدعوى أن المهدي غير القائم، وأن القائم غير المهدي، وأنه يوجد مهدي ويوجد مهديون وهو أول المهديين أو من المهديين. ينطبق عليه الفرقة الأولى إذا كان يحب وسيحشر إلى النار، وينطبق عليه الفرقة الثانية إذا كان يحب فعلا ولكن سيملأ الله بطنه نارا ويسلط عليه الجوع وأهل العطش.